السلام عليكم ورحمة الله. في فيديو النهاردة هنعمل مع بعض المولتو بحشوات مختلفة وأحسن بكتير من اللي بنشتريه من بره، بمكونات سهلة وبسيطة هتقدري تعمليه حتى لو انتي مبتدئة وهينجح معاكي، وهنعمل منه كمية وفيرة جدا، وهنتعلم مع بعض ازاي يكون مورق من غير كمية زبدة كتيرة ومن غير كمان طبقات كتيرة. بس قبل لما نتكلم عن مقاديره وطريقة تحضيره ما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ولايك وشير للفيديو عشان يوصلكوا كل جديد. اول حاجة في العجان الكهربي هنضيف نص كيلو من الدقيق الابيض المنخول، ويفضل يكون دقيق معجنات. هنشيل منه معلقة كبيرة علشان نظبط بيها قوام العجين في الاخر. بعد كده هنضيف كمان معلقة كبيرة من الخميرة الفورية، وعليهم معلقتين صغيرين من السكر علشان العجينة تكون مسكرة شوية، ونص معلقة من الملح علشان يظبط قوام العجين وطعمه ويعمل توازن. بعد كده معانا بيضة، وهنضيف عليها معلقة صغيرة من الفانيليا السايلة، وبعد كده هنعمل حفرة صغيرة في الدقيق وهنضيف فيها البيضة والفانيليا بالشكل ده. بعد كده هنخلطها خلط بسيط او تقليب بسيط بالعجان علشان البيضة تندمج وتتجانس مع الدقيق قبل ما نضيف المكونات السايلة، وده سر من اسرار نجاح المولتو. بالشكل ده كده خلاص هي ابتدت تتجانس معانا، يعني بنقلب تقليب بسيط كده برضه للدقيق بالشكل ده. طبعا المولتو معجنات سهلة وبسيطة جدا، هتعمل معانا كمية كبيرة نقدر ناخدها مع كوباية شاي ولذيذة جدا. هنا البيضة تجانست معانا، هنضيف كوباية من الحليب، بس هنضيفها بالتدريج حسب حاجة العجين، لان طبعا في دقيق بيشرب السوائل بسرعة وفي دقيق ما بيتشربش السوائل بسرعة، فهنشوف اذا كنا هنحتاج كمية اكبر من الكوباية او اقل من كوباية الدقيق بالشكل ده كده. وبنقلبه الاول على سرعة هادية، وبعد كده بنعلي سرعة العجان. وهنضيف كمان ربع كوباية من الزيت النباتي، هنسيب منهم شوية صغيرين، بعد كده هقول لكم هنعمل بيهم ايه. ونقلب كويس جدا. طبعا احنا ممكن نعجن يدوي، هياخد معانا حوالي 10 دقايق، لكن بالعجان هياخد 5 دقايق. هنا ابتدت العجينة تتجانس وتلم معانا، هنضيف الحليب برضو بالتدريج لحد ما نشوف العجينة محتاجة قد ايه بالشكل ده كده، علشان تبتدي ان هي تلم معانا. هنا العجينة لمت معانا وطرية جدا ومش ملزقة، ولو لقيناها ملزقة ممكن نحط معلقة من الدقيق اللي احنا شلناها علشان العجين يتظبط معانا. هنا باقي حوالي معلقة من الزيت هنحطها في البولة علشان العجينة ما تلزقش معانا بعد لما تختمر. بعد كده هنغطيها ونحطها في مكان دافي من نص ساعة لساعة لحد ما تختمر معانا بالشكل ده. طبعا العجينة دي ممكن ان احنا نستخدمها في السينابون وفي الكرواسون والدوناتس، هي نفس العجينة ما بتتغيرش وبتطلع النتيجة ناجحة جدا. هنا العجينة بعد لما اختمرت معانا بعد حوالي نص ساعة بقت هشة جدا معانا وطرية، وهنبتدي ان احنا نقطعها. طبعا لو الفيديو عجبكم ما تنسوش لايك للفيديو عشان نوصل الفيديو لأكبر عدد ممكن من اللايك. هنا هنبتدي ان احنا نقطعها لكرات. النص كيلو دقيق بيعمل معانا تقريبا من 10 ل 12 كورة بالشكل ده. بنعملها كرات بيبقى وزنها حوالي 70 جرام لو وزناها على الميزان بالشكل ده. بتكون نحاول ان هي تكون متساوية في الحجم، ولو زي ما قلنا لو في ميزان ممكن ان احنا نوزنها بالشكل ده كده. وبعد كده هنا عملنا كل كمية العجين قسمناها الكرات، هنغطيها حوالي 10 دقايق عشان تختمر معانا تاني، وبعد كده نبتدي نشتغل بأول كورة احنا عملناها علشان هي هتكون اكتر كورة اختمرت معانا.
هنا معلقه الدقيق اللي احنا سيبناها على جنب هناخد معاها قطعتين من او مكعبين من الزبده، وبتكون زبده بدرجه حراره الغرفه، بتكون طريه جدا، وهنبتدي ان احنا نقلبهم في بعض بحيث ان الدقيق يختفي خالص. وده اهم سر من اسرار توريق العجينه من غير ما نستخدم زبده كتير ومن غير ما نستخدم طبقات كتيره من العجينه. هنقعد نقلبها لحد لما تكون هي والدقيق حاجه واحده بالشكل ده. هنا هي وصلت معانا للقوام اللي احنا عايزينه. بعد كده هنبتدي ان احنا نشتغل في المولتو. هنحط رشة بسيطة جدا من الدقيق، نحاول ان احنا ما نزودش الدقيق. بعد كده هنحط اول كورة ونفردها كويس وما نرققهاش قوي علشان ما تتقطعش مننا. طبعا هنحط رشة دقيق بسيطة من فوق علشان ما تلزقش معانا واحنا بنفردها. هنعملها بشكل دائري على قد ما نقدر ويكون شكل متساوي، وكمان لما نحط الطبقة التانية لازم تكون متساوية فوقها بالظبط بالشكل ده كده. هنا هي اتفردت معانا بشكل دائري. بعد كده هنبتدي ان احنا نجيب خليط الزبدة والدقيق اللي احنا عملناه، وهناخد منه حاجة بسيطة جدا يدوب بس ان هي تغطي الدايرة اللي احنا عملناها، وبحيث ان الطبقتين طبعا ما يكونوش لازقين في بعض بالشكل ده. نفردها كويس جدا من الاطراف ومن جوه بحيث ان كلها تكون متغطية بالزبدة. بعد كده هنحط عليها الكورة التانية، هنفردها فرد بسيط بايدينا، بعد كده بالنشابة، ونحاول ان هي تكون متساوية جدا، ولو هي مش متساوية عادي بنظبطها بايدينا مش هتلزق، علشان الزبدة اللي احنا حطيناها اهم حاجة ان هي تكون يعني متطابقة على بعضها بالظبط بالشكل ده. هنا كده احنا وصلناها ان هي خلاص متساوية على بعضها بالظبط وشكل الدائري اللي احنا عايزينه. بعد كده هنبتدي ان احنا نقطعها ل8 مثلثات بالشكل ده بالسكينة. اهم حاجة تكون احجامها متساوية، ومش هتتخيلوا الكمية اللي هتطلع معانا هتكون قد ايه. هتكون كمية كبيرة جدا ووفيرة واوفر وارخص بكتير من اللي بنشتريها من بره، وكفاية جودتها ونظافتها ان هي معمولة في البيت، وطريقتها سهلة جدا زي ما احنا شايفين. الحشوات اللي انا هحشي بيها هي الشوكولاتة، ممكن النوتيلا او اي نوع شوكولاتة بنقطعه لمكعبات صغيرة، والحشو التاني هو الحشوات الجبنة، ممكن اي نوع جبنة رومي او شيدر او موتزاريلا او ميكس جبن، كل واحد حسب رغبته، او جبنة بيضة عادية بالشكل اللي احنا شايفينه ده. بنحط الحشو هنا ديت جبنة شيدر، هنحط الحشو في نهاية المثلث، وبعد كده بنلفه بالراحة جدا لحد لما نوصل لبداية المثلث، وبنشد الطرف شوية علشان يكون شكلها متساوي، ولما بتنتفخ في الفرن المثلث ده يفضل شكله مظبوط عليها بالظبط. بعد كده هنا عملنا كل الكمية في الصينية او صاج الفرن، حطينا ورقة من الزبدة ودهناها بالزيت، وحطينا فيها دوت طبعا جزء واحد من المولتو، يعني لسه في كمان معايا كمية تانية. بعد كده هنضيف عليه خليط التلميع اللي هو عبارة عن صفار بيضة، معلقة كبيرة من الحليب، معلقة صغيرة من الخل الابيض. وطبعا خليط التلميع ده انا بعمله في كل المعجنات، بيدي لون احمرار جميل جدا وبتكون احلى بكتير من اللي بنشتريها بالشكل ده كده. بندهنها كويس جدا ونحاول ان احنا ما يبقاش فيه اي زوايد من البيض، ولو وقع مننا اي زوايد بنشيلها علشان ما تتحرقش معانا في الفرن. بعد كده بنكون مجهزين الفرن معانا، بندخلها على فرن مسبق التسخين درجة حرارة 180 حوالي 8 دقايق من تحت،
عشان يكون لونها ذهبي. اول ما توصل معانا للون الذهبي بنفتح عليها الشوايه حوالي 5 دقايق لغايه لما بتوصل معانا للون ده. هنا انا طلعتها من الشوايه، لونها جميل جدا، ذهبي من تحت ومن فوق، مورقه جدا، شكلها احلى بكتير من الجاهز وشكلها مظبوط جدا. اهم حاجه ان التقطيع يكون مظبوط. وعملت معانا طبعا كميه وفيره جدا حوالي 50 قطعه. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش لايك وشير، والسلام عليكم ورحمه الله.